الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الأحوال والقلوب عنده تفسير والسر عنده علانية والحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأول ما قضى والخلق خلقه والعبد عبده وهو الله رؤوف رحيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وأين المعلم مع خطبه؟ وأين المعلم مع خطبه؟ وأين المدارس ما شأنها؟ فأين النبير وأين العلوم؟ وأين النبير وأين العلوم؟ وأين الفنون وإتقانها؟ رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفلة الميمونة، هذا من حسن ظني أن أقدم أمام حضراتكم كلمة وجيزة حول الموضوع: المدارس الإسلامية هي حصول الإسلام. أيها المستمعون الكرام، التحضر الإسلامي ميدان متسع شمل كل أرجاء الحياة: العمارة والعلوم والفنون والاقتصاد وغير ذلك. ولم يتوقف المسلمون عن البحث والابتكار، بل أبدعوا في الفيزياء والكيمياء والرياضيات واللغويات، وكتبوا في التاريخ والجغرافيا، وامتدت جهودهم إلى آفاق بعيدة، وتعلم الجميع في دول علم راقية عرفت باسم المدارس. تعالوا بنا نلقي نزلة سريعة على المدارس: اسمها وعملها وتصورها وعمارتها، والمهم أن نتابع. أيها المستمعون الكرام، القراءة والكتابة والعلم والتعليم جانب مهم من جوانب الاهتمامات الإسلامية، فالدين يحث على العلم وطلبه. اطلبوا العلم ولو في الصين، اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. فأول سورة القرآن الكريم التي نزلت على سيد خلقه سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. ويستمر الإسلام في الدعوة إلى العلم والتعليم. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، حتى أن الرسول حرر عزيز الذي يعلم عددا من المسلمين القراءة والكتابة. وإن دل ذلك على شيء إنما يدل على اهتمام الإسلام بذلك الجانب المهم في الحياة البشرية. ومن جهة أخرى، فإن الدولة الإسلامية من جميع أدوارها اهتمت بالعلم والتعليم، عقدت الدروس في المساجد قبل إنشاء المدارس. وما تعلم المسلمون الأوائل إلا تحت مظلات المساجد وفي أروقها وفي صحون هذه المساجد، حيث كانت تقعد حلقات التعلم والطلاب يتحلقون حول معلمهم. ولعلنا يجب أن نعرف أن مدرسة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قدمت لنا القادة العظام الذين تخرجوا في مدرسة النبوة، وهم الذين أتبعوا الجبابرة وكسروا شوكتهم وأزاحوا جبروتهم، وترك الشعوب تتعرف على طريقها وأسلوب حياتها. إخواني الأفاضل، لا بد لنا والأمر كذلك أن نقدم أنواع الثقافات التي بها الدين الإسلامي. والمسلمون عموما في العصور الوسطى يحتوي دراسة علوم القدماء، وقد أطلق عليه العرب اسم علوم الأوائل، وتحتوي عدة مواد دراسية منها الرياضيات واللغويات والدينيات، وتحتوي العلوم الإسلامية التي تقوم أساسا على القرآن الكريم وعلومه وما به من أحكام. والحديث النبوي إضافة إلى ما تنقسم من هذه العلوم، سواء كانت دينية أم اجتماعية أم قضائية، وهي كلها
إليه من أحكام وقياس. أيها المستمعون الكرام، نشأت المدارس الإسلامية في أول الأمر في مدينة نيسابور، حيث تم إطلاق اسم المدرسة على دار العلم في عهد السلطان محمود الغزنوي. وقد نشأت المدرسة السعيدية ومدرسة أبي سعيد الأسطورية، واستمرت هذه العماير كمنشآت محيلة في مداولة محلها طالت إلى حوالي 50 سنة، إلا أنه مع مرور الوقت انتهت كظاهرة عملية وثقافية بعد مصر وسير. إخواني الأفاضل، قد ظهرت من المذكور أن المدارس الإسلامية قد أخدمت الأمة في كل عصر وفي كل نواحي العالم، ومن أعظم خدماتها هي الصيانة على الإسلام، والمرجو من الله تعالى أن يديمها إلى يوم الآخرة. ولله در القائل حيث يقول: لقد عبست بالنياق الحداة، لقد عبست بالنياق الحداة، فنام عن الإبل رعيانها، وهل أفسد الدين إلا الملوك، وهل أفسد الدين إلا الملوك، وأحبار سوء ورهبانها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.